بدأ حياته مملوكا يباع ويشترى في سوق النخاسة، ثم هيأت له الأقدار الفرصة ليصير أحد أشهر وأعظم السلاطين في العصر الإسلامي الوسيط. إنه رابع سلاطين الدولة المملوكية والمؤسس الحقيقي لها السلطان الظاهر ركن الدين بيبرس، ذلك الرجل الذي جمع بين البراعة العسكرية والمهارة الإدارية والذكاء السياسي، فحقق العديد من الانتصارات على الصليبيين والمغول، ابتداء من معركة المنصورة ومرورا بعين جالوت، وانتهاء بقضائه على إمارة أنطاكيا الصليبية، إلى جانب إحيائه للخلافة العباسية التي سقطت على يد المغول في بغداد. رغم كل تلك الإنجازات المذهلة وغيرها، إلا أن التاريخ لم ينس له أبدا أنه هو من قتل السلطان سيف الدين قطز ليعتلي العرش على دمائه. في فيلمنا الوثائقي هذا سنستعرض معكم سيرة الظاهر بيبرس منذ كان عبدا مملوكا يباع ويشترى في الأسواق، مرورا بالأحداث والإنجازات التي حققها في عصره، وانتهاء بوفاته. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. اختلفت الآراء حول تاريخ ميلاد بيبرس البندقداري الصالحي، وإن كان الكثير منها يرجح أنه ولد عام 1223، أما عن مكان ولادته فلا يوجد مصدر تاريخي ثابت حول ذلك أيضا، وإن كان البعض يرجح بأنه تركي من القيجاق والمعروفة حاليا بأنها كازاخستان. ومما يؤسف له أيضا أننا لا نعرف الكثير عن طفولة بيبرس، كل ما نعرفه أنه كان عبدا يباع ويشترى في الأسواق، حتى اشتراه الأمير علاء الدين أيدكين البندقداري، ومن هنا حاز بيبرس على اسم البندقداري، ثم ساقه القدر إلى أن انتقل إلى العاصمة المصرية القاهرة، وذلك بعد أن ألقي القبض على علاء الدين وصودرت ممتلكاته، فعمل بيبرس في خدمة الملك الصالح نجم الدين أيوب الذي لاحظ تميز بيبرس وتفوقه على أقرانه، فأعتقه وضمه إلى قوات الأمير فارس الدين أقطاي، بل ومنحه الإمارة. ومن هنا بدأ بيبرس مشواره الطويل نحو قمة المماليك. بدأ نجم بيبرس في الظهور في معركة المنصورة، ففي تلك المعركة التي وقعت عام 1250 زحف الصليبيون على مصر فيما عرفت بالحملة الصليبية السابعة، واستطاعوا الاستيلاء على مدينة دمياط، ثم واصلوا زحفهم حتى وصلوا إلى مدينة المنصورة. وفي ذلك الوقت العصيب توفي الملك الصالح نجم الدين أيوب، كما قتل قائد الجيش فخر الدين بن الشيخ. وهنا خرج المماليك بخطة عبقرية، ويقال أن بيبرس هو من رسم تلك الخطة، ذلك أنهم قاموا بإخلاء شوارع المنصورة، وعندما دخل الصليبيون إلى المدينة مطمئنين وهم يظنون أن المدينة قد خوت من الجنود والسكان، انقض المماليك والمصريون عليهم من كل جانب، وانتهت المعركة بهزيمة الغزاة ووقوع الملك لويس التاسع في الأسر، وهكذا تمكن المماليك من صد الخطر الصليبي عن مصر. اشتعلت الأحداث في مصر بسرعة عقب اغتيال طوران شاه ابن الملك الصالح، ومن ثم تولي شجر الدر أرملة نجم الدين أيوب حكم مصر، الأمر الذي أثار الخليفة العباسي المستعصم بالله وأمراء الأيوبيين في الشام ضدها، فتزوجت المعز عز الدين أيبك التركماني وتنازلت له عن الحكم. لكن هذا الأخير قام بقتل فارس الدين أقطاي بعد أن تعاظم نفوذه بشكل كبير، الأمر الذي استشعر معه أمراء المماليك الخطر على حياتهم، فهربوا إلى الشام وعملوا على تحريض الأمراء الأيوبيين للزحف على مصر لاستعادة المجد الأيوبي الضائع. وبالفعل استجاب لهم بعض الأمراء، لكن محاولاتهم ذهبت أدراج الرياح بفعل سيف الدين قطز الذي استطاع صدهم عن مصر. في تلك الأثناء تزوج بيبرس من امرأة شهرزورية، لكن ما لبثت الأمور أن انقلبت على المماليك عندما حاصرهم الناصر يوسف بعد أن قويت شوكتهم وأصبحوا مصدر خطر عليه. وفي أثناء الحصار شعر بيبرس بخطورة الموقف، فتسلل من قلعة الكرك ولجأ إلى الناصر يوسف الذي عفى عنه. أما في مصر فقد قتل السلطان أيبك على يد زوجته شجر الدر، ثم توالت الأحداث بسرعة بعد ذلك لينتهي المطاف بتولي سيف الدين قطز عرش مصر عام 1259، وتبدأ مرحلة جديدة من الصراع على العرش، مرحلة دامية.
عندما تولى قطز عرش مصر أرسل بيبرس رسالة إليه يطلب منه توحيد الجبهة المملوكية ضد الخطر المغولي الذي كان يجتاح العالم الإسلامي. وقد رحب قطز بتلك المبادرة واستقبل المماليك بترحاب، حتى إنه أسكن بيبرس في دار الوزارة. وسرعان ما اندلعت معركة عين جالوت عام 1260 التي كان فيها بيبرس قائدا للجيش، واشتهر وقتها بتخطيط دقيق وذكي للمعركة، فأبلى مع سيف الدين قطز بلاء حسنا، واستطاع المسلمون هزيمة المغول هزيمة ساحقة، ومن ثم مطاردة فلول المغول وطردهم من بلاد الشام. بعد معركة عين جالوت كان من المفترض أن تؤول ولاية حلب إلى بيبرس كما وعده قطز، لكن هذا الأخير كان يخطط لترك السلطة وتعيين بيبرس بدلا منه كما تذكر بعض المصادر. وهكذا أعطى قطز ولاية حلب إلى علاء الدين بن حاكم الموصل، فظن بيبرس أن قطز قد أخلف وعده له، فاتفق مع بعض أمراء المماليك على قتله، وتم له ذلك بالفعل أثناء رجوع قطز من إحدى رحلات الصيد، فانقض عليه بيبرس وقتله ليصبح الطريق أمامه مفتوحا إلى العرش. في عام 1260 تولى بيبرس حكم مصر وبلاد الشام، ولقب بالقاهر قبل أن يعدله إلى الظاهر بعد أن أوصاه وزيره بتغيير هذا اللقب لأنه لم يجلب بالخير لمن لقب نفسه به على مر التاريخ. ثم كان أول ما فعله عقب توليه الحكم هو القضاء على الاضطرابات الداخلية التي اندلعت بسبب احتجاج البعض على قتل قطز، وعلى رأسهم الأمير علم الدين سنجر الحلبي الذي كان واليا على دمشق من قبل، فنادى بنفسه سلطانا على دمشق، فأرسل بيبرس إليه حملة عسكرية وتمكن من القضاء عليه وإعادة دمشق تابعة إلى مصر. وكان من بين الاضطرابات التي واجهت بيبرس في بداية حكمه هي ثورة رجل يدعى الكوراني الذي عمل على إعادة الحكم الفاطمي إلى مصر، وقد أدت تلك الحركة إلى إعلان العصيان على بيبرس والمسير في شوارع القاهرة ليلا، ثم الهجوم على مخازن السلاح والاسطبلات وأخذ ما بها من السيوف والخيل. إلا أن بيبرس تمكن من الإحاطة بالمتمردين والقبض على جميع زعمائهم وعلى رأسهم الكوراني، حيث أمر السلطان بصلبه على باب زويلة بالقاهرة. وبهذا انتهت جميع محاولات الفاطميين بالتمرد والعودة إلى حكم مصر. لما كان بيبرس قد صعد إلى العرش على دماء رفيقه قطز، فقد كان بحاجة إلى أن يضفي نوعا من الشرعية على حكمه إلى جانب كسب شعبية الناس، فعمل على إحياء الخلافة العباسية في القاهرة التي سقطت من قبل على يد المغول في بغداد بعد أن قتلوا الخليفة العباسي المستعصم بالله وأبادوا مدينة بغداد عن بكرة أبيها عام 656. وهكذا رأى بيبرس أن إحياء الخلافة العباسية سيحقق له هدفه، لما كان للخلافة العباسية من مكانة عظيمة في نفوس المسلمين. وهكذا استدعى بيبرس أحد أبناء البيت العباسي وهو القاسم أحمد إلى القاهرة، فبايعه بالخلافة عام 659 للهجرة. وبالرغم من مبايعة بيبرس للقاسم أحمد الذي لقب بالخليفة المستنصر بالله، إلا أن الخلافة لم تتدخل في الشؤون المملوكية، بل كانت السلطة الفعلية في يد بيبرس. بعد أن استتبت الأوضاع للظاهر بيبرس عمل على التخلص من أعدائه الذين يتربصون بدولته، فتخلص من الملك المغيث عمر بن العادل الأيوبي حاكم الكرك الذي لم يكتفي بالوقوف ضد بيبرس، بل أرسل إلى هولاكو زعيم المغول محرضا إياه على غزو مصر، فألقى بيبرس القبض عليه وقتله عام 622 واستولى على الكرك. من بين القوى التي واجهت بيبرس فرقة الباطنية التي عملت على نشر مذهبها بين الناس وإثارة الذعر والترهيب بينهم، وذلك باغتيال القادة والعلماء، فتصدى لهم بيبرس إذ عهد إلى العلماء والشيوخ باستمالتهم في حين واجه زعماءهم، فاقتحم قلاعهم وأماكن تمركزهم وقضى عليهم لتستعيد الدولة استقرارها أخيرا. بعد قضائه على الأخطار والاضطرابات الداخلية التي عصفت بدولته، كان على بيبرس مواجهة أسوأ وأشرس عدوين على الإطلاق، وهما المغول والصليبيون. لكن قبل مواجهتهما كان عليه أن يؤمن ظهره أولا، فعمل على التحالف مع الإمبراطورية البيزنطية، وعقد معاهدات مع إمبراطور الدولة الرومانية مانفرد فريدريك الثاني، كما أقام علاقات ودية مع ملك قشتالة ألفونسو العاشر حتى يضمن حياد تلك القوى أثناء محاربته للصليبيين. وهكذا بدأ بيبرس في شن غاراته على الصليبيين بداية من عام 663، ففتح
وافتتح قيسارية وأرسوف وقلعة صفد ويافا، ثم توج تلك الانتصارات الرائعة بفتح مدينة أنطاكيا التي ظلت ترزح تحت الحكم الصليبي أكثر من قرن ونصف من الزمان، وذلك في عام 666 للهجرة. سعى بيبرس إلى التحالف مع بركة خان ابن عم هولاكو وزعيم القبيلة الذهبية المغولية الذي أعلن إسلامه ليتبعه معظم أبناء قبيلته، وقد أمر بيبرس بالدعاء لبركة خان على المنابر وتزوج من ابنته، وهكذا واجه هذا التحالف هولاكو زعيم المغول الشرس، وتمكن بيبرس من تحقيق عدة انتصارات رائعة على المغول، كان آخرها معركة أوبلوستين عام 675 والتي هزم فيها المغول هزيمة ساحقة، ليتمكن بيبرس في نهاية المطاف من تحقيق أهدافه الخاصة بتأمين حدوده من الجبهتين الشمالية والشرقية. شهد عصر بيبرس نهضة معمارية وتعليمية وعسكرية رائعة، فمن الناحية العسكرية فقد استولى بيبرس على المدن والقلاع الممتدة على الطريق بين مصر والشام، وعمل على تحصين الثغور والأطراف وعمارة القلاع التي خربها المغول في الشام، وعلى تزويدها بالرجال والسلاح، كما عمل على تقوية الأسطول والجيش، وأشرف بنفسه على بناء السفن الحربية في دور صناعتها الموجودة في الفسطاط والإسكندرية ودمياط. ومن الناحية المعمارية فقد اهتم بيبرس بتجديد الجامع الأزهر، وأعاد خطبة الجمعة والدراسة إليه بعد أن هجر طويلا، ونصب 4 قضاة شرعيين، واحدا من كل مذهب من مذاهب السنة الأربعة، بعد أن كان القضاء مقتصرا على قاضي قضاة شافعي. ومن الناحية التعليمية فقد عمل بيبرس على إنشاء العديد من المؤسسات التعليمية، فأنشأ المدارس بمصر ودمشق، كما أنشأ في عام 665 جامع الظاهر بيبرس والذي ما زال قائما إلى اليوم، كما عمل بيبرس على حفر الخلجان والترع، إلى جانب إنشاء القناطر والجسور والأسوار، كذلك أنشأ مقياسا لنهر النيل، وعني بالتجارة وسعى لتأمينها وغيرها الكثير من الأعمال، كما نظم البريد وخصص له الخيل، وبنى كثيرا من العمائر، وعمل على مكافحة الخمور وأقفل الحانات، ونفى الكثير من المفسدين. لم تكن تلك النهضة قاصرة على مصر وحسب، بل امتدت أيضا خارجها، فقد قام بيبرس بالعديد من الإصلاحات في الحرم النبوي بالمدينة المنورة، وقام بتجديد مسجد إبراهيم عليه السلام في الخليل، كذلك قام بتجديد قبة الصخرة وبيت المقدس، وعمل على إقامة دار للعدل للفصل في القضايا والنظر في المظالم. لم يمتد العمر ببيبرس طويلا لينعم بانتصاراته وإنجازاته، فبعد رجوعه من معركة أبلوستين عام 675 وافته المنية عن 54 عاما، ودفن في المكتبة الظاهرية الموجودة في دمشق، ليسدل الستار بذلك على واحد من أعظم شخصيات الدولة المملوكية.